طب خويا امين، هذا عندك واحد disque dur، اييه، ما بقاش كي يتقرا في ال PC، اييه، لا في ال boîte de lecteur، اييه، externe، وفيه les données ومهمين. كاين شي حل باش يرجعوا les photos de données اللي فيه ولا تصايب؟ اسمعني مزيان، اسمعني مزيان في هذا الجواب اللي غادي نعطيك دابا. انت ال disque dur اخويا ما بقاش كيتقرا. اول حاجة اخويا، داك ال disque dur ملي كتبرونشي كتسمع زز كيدور. كنسمعو كيدور مزيان. step الثانيه، غتركبو مع ال PC، غتمشي This PC، clic droit، manage hard drives. واش كيطلع؟ كيبان لك في المسعد، غيبان لك disque dur ديال ال C وهذا. شوف واش كيطلع. كيطلع، هضره اخرى. ما كيطلعش، ما كيطلعش. Next step. ما كيطلعش، يعني اش غادي نديرو؟ طفي هذاك سميتو، غتجبد هذاك ال disque dur، غتمشي تقلب على disque dur بحالو، disque dur بحالو بحال هذاك ال disque dur اللي مشى ليه، او لا سير لعلي بابا ولا AliExpress. المهم خاصك تبدل ليه ال carte mère ديالو. ديك ال carte mère غادي تحلها انت، خاصك نفس الموديل اللي عندك ديال ال disque dur. سير اخويا قلب عليه، تلقى نفس الموديل، شري هذاك ال disque dur، هز ليه ال carte mère ديالو، ركبو في هذا ديال، ان شاء الله غادي تقرا. واخا لقيت اخويا، تيبان ليا المساحة كحلة طالعه لك بالكحل، زعما راه تيتقرا ولكن ما معروفاش، ما مهيئاش ال partition، ما مهيئاش. فرضوا عندك في هذا المشكل هذا اخويا، خاصك تخدم شي recovery. حاول انك تخدم بال TestDisk، جرب بال TestDisk يكون خير.